السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أسامة العطار من قناة كود سورس سيكوريتي. اليوم إن شاء الله سنشرح لكم درس حول SQL Injection، حيث سنتطرق بداية عن تعريفها، وأيضا كيف تقع هذه الثغرة وكيف يتم استغلالها من طرف الهاكرز، كما أننا سنشرح أيضا كيفية حماية نفسك منها. قبل البدء أريد أن أؤكد أن قناتنا تشرح كل هذه المعلومات لهدف تعليمي وتوعية الناس بشكل قانوني. ما أريد أن أوضح أي شيء تفعله غير أخلاقي بدون ترخيص أو تطبيق ما شرحناه لك لأذية أي شخص أو مصلحة أو أي مؤسسة بدون ترخيص قانوني منها، فأنت الوحيد الذي يتحمل مسؤوليته. إذن وبدون إطالة نبدأ على بركة الله. SQL Injection، والتي تعني حقن SQL. Injection تعني حقن، وSQL أو أما SQL هي لغة من لغات البرمجة التي يستعملها المطور أو المبرمج لتطوير أو بناء قاعدة بيانات الخاصة بالموقع. الآن سنشرح ماذا تعني ثغرات SQL Injection، وهو نوع من الهجمات يعتمد على إضافة كود SQL إلى المتغيرات الممررة للنظام، بحيث يتم تنفيذ هذا الجزء من الكود مع الكودات الأساسية الموجودة في النظام. إن عملية حقن قواعد البيانات أو SQL Injection تعني قدرة المستخدم على إرسال نصوص برمجية queries إلى قاعدة بيانات الموقع الإلكتروني بهدف الحصول على معلومات غير متاحة لعامة المستخدمين. أما من الناحية البرمجية فهي تعني فشل الموقع في فحص البيانات القادمة إليه، فيما إذا كانت تلك البيانات نصوصا برمجية أو نصوصا عادية مسموحا بها. ويمكن القول بأن قاعدة البيانات هي قلب المواقع الديناميكية، والحصول على معلومات منها يعتبر تهديد لمستخدمي الموقع الإلكتروني والقائمين عليه. لذلك حازت هذه الثغرة على الرقم الأول من أشهر 10 ثغرات أمنية على موقع OWASP، اختصارا ل Open Web Application Security Project، أو مشروع تطبيق الأمن على الإنترنت المفتوح. هذا الموقع تابع لمنظمة غير ربحية متخصصة في الثغرات الأمنية للتطبيقات. الآن فهمنا ماذا تعني SQL Injection وماذا يمكننا أن نفعل من خلالها. نأتي الآن لشرح تفاصيل الثغرة ومعرفة كيفية حدوثها. عندما يقوم المبرمج بخطأ في متغير ما لن يفلتر ولم يحدد من قبل المبرمج، لذلك يسمح له باستقبال أي شيء بإدخال جميع الأوامر والتعابير إلى الاستعلام، مما يمكن حقن كود يؤدي لحدوث خطأ ينتج عنه ثغرة SQL Injection يؤدي إلى استخراج جميع المعلومات الموجودة في خوادم قواعد البيانات. هكذا نكون فسرنا الكود واكتشفنا الثغرة الموجودة بالسكريبت بكل سهولة من خلال قراءة المداخل والتحقق من عدم فلترتها. الآن قبل البدء في العمل يلزمنا أن نقوم بتحميل هذا الملف، حيث أننا سنحتاجه وسنستخدمه في الفيديوهات القادمة. هذا الملف الموجود في هذا الموقع يوفر لنا مجموعة من المواقع المصابة يمكننا التعلم عليها بشكل قانوني، حيث هذا الموقع قام بإنشاء هذه المواقع فقط مصابة ببعض الثغرات التي يمكننا أن نتعلم عليها. سيقدم المساعدة للأخصائيين الأمنيين لاختبار مهاراتهم وأدواتهم في بيئة قانونية، ومساعدة أيضا للمبتدئين ومطور الويب على فهم أفضل عمليات تأمين تطبيقات الويب. هذا التطبيق يستعمل أيضا المعلمين والطلاب في تعلم أمن تطبيقات الويب كبيئة قانونية مثل بيئة الفصل الدراسي. عند التحميل نقوم بفك الضغط وتقوم بعمل نسخ للملف الذي ظهر لك، حيث سننقله إلى ملف داخل النظام عبر مسار كمبيوتر، ثم تدخلون إلى ملف باسم var. تدخلون إليه عبر هذا الملف ستجد ملف باسم www تدخل إليه. في بعض الأحيان لن تجدوا أي شيء، لكن في الغالب تجدون ملفا فارغ باسم HTML. ستقومون بمسح هذا الملف الذي يتوفر على اسم HTML بحيث يصبح ملف www فارغ تماما، ثم تقوم بلصق الملف الذي نسخناه أو الذي حملناه. هكذا أنت الآن قمت بتهيئة البيئة التي سنعمل عليها. إذا لكي لا يكون الفيديو طويل سنقوم بعمل جزء ثاني نكمل فيه طريقة الاختراق. إذا شكرا على مشاهدة الفيديو، أتمنى تكون وجدت قيمة في هذا الفيديو. إذا لم يعجبك الفيديو قل لي لماذا في التعليقات، سأكون مسرورا بنصيحتك، وتذكر أن تفعل الجرس. وإذا كان لديك أي سؤال اطرحه في التعليق أو في المجموعة في الفيسبوك، سنجيبك أيضا إذا كان لديك أي سؤال.
خاص أرسل لي رسالة في الخاص، دعنا نتكلم ونتحاور بكل حرية، سأكون مسرورا لإجابتك. دمتم في أمان الله، أراكم في الجزء القادم من الفيديو. إلى لقاء آخر، مع السلامة.